مساء الخير. مساء الخيرات. ممكن كلم الأخ خالد العراقي؟ معك خالد العراقي يا فندم. أنا جورج إرداحي حبيبي، برنامج من سيربح المليون MBC 1. يا هلا برجل المليون، ازيك يا فندم؟ أهلا فيك يا خالد. خالد، نعم. بعدين نحكي، بنطول نحن وياك، هلا ما معنا وقت كثير لأنه في معنا الأخت مروة النشار عم بتشارك بالمسابقة، وهي طلبتنا إنه نطلبك لحتى تساعدها، لذلك معكم 30 ثانية من وقت ما بتبدأ مروة بالكلام. تفضلي مروة. في أي سنة استقلت الهند عن بريطانيا؟ 1947. 1947. أكيد؟ أيوة، 1947 استقل الهند عن بريطانيا. okay، ألف شكر يا أخي خالد. العيد مرة بقى. الشكر لله. عيدها مرة بقى. 1900. لا. okay، 1947.